إلك 10 أيام مسقطة الحمل، وعم تكذبي على كل هالعالم، وعم تكذبي على جوزك اللي ما بيحبك بس مشان ما يطلقك ويضل معك كم شهر زيادة. ولك اخرجي! اوعي، هذا اليوم ما رح اسمح لك. اطلعي لبرا، لبرا. سيف، بدنا نطفي الشمع.